très bien. اوكي الاول نو. كاين سي ان نو. جورني ولا قدر نصرفو جورني. جو جور. لا ماشي فيغ لا. واه كاين بيل جورني. دابا قلنا جملة اسمية جملة اسمية كتكون ناش مع نو ادجيكتيف. هنا فين هو نو وفين هو الادجيكتيف؟ لا انا ولا شو لا جورني. وبل هي سميتو هو الادجكتيف بالجبريل اصلا. ولا درنا فيغ قلنا لو سولي بغي في ماتان. لو سولي سوجي بلي فير بغي الفيرب كومبليمون كومبليمون دوبجي ولا بغي كان ولا هذا بغي ماشي بغي ماشي فيغ ديتا. ها كوكا بدات كنت نبدا ادجكتيف اتريبي غيكون ادجيكتيف اتريبي تري بيان. شي ادجكتيف اتريبي تري بيان. واو نرجعو عاوتاني هادوك عندي واحد هكا دابا باش بارتيغ. اش من فيغ بارتيغ؟ troisième ها deuxième بارتيسون بارتيسون كنقولو بارتيسون. troisième علاش ما نقدروش نقولوا بارتيسون واش كنقولو temps partant troisième بارتون بارتون اون بارتون تري بيان. واحد يقدر لا غنديرو هادو ثلاث. نعلم اوفخيغ كتطلب الاستاذه يا أوفخيغ. deuxième علاش اوفريسون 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 اوفخون وبغيت ننتقل اوفريسون واحد يقدر الاستاذ سيت كوكو عاودي هذيك عاودوا لي هذيك سميتها مو بزاف قولي لي تخوازيام غادي تكفح. تخوازيام هادوك لي فيغ اللي قلنا واه بدات بعدي ما عرفت فين هي. وقولي لي على لي فيغ قول لي عاوتاني خصنا نعقلوا على هادشي باش ما نبقاش نرجعوا ليه. وما رجعش نفهمي دابا هاد الايامات ما كانش عندها لي زيكزارسيس غنمشيو بحال هكا. لا يا بي مابقاش يعطيني ليكزارسيسات سمعي هادشي كيعجبني. وقولي لي بعدا قولي لي والله ترى عطيني نصيفو كان غادي نباع سيت لي الفيديو ما لقيتوش انا صافي دابا غيشوف كدير بحال هكا كصحي. اسمع ندير لك البخيطه قول ايه دابا اسمع اشنو قلنا واسي هشام. لا لا هشام قولي هذوك القواعد اللي قلنا ديال الماسكولين فيمينان نغناهم باش نسقطوهم. الرابعة الرابعه هو يقول جوج وانا جوج. انا الغدا هذيك اللي كتسالي في لا بدا لي كتسالي بأوك تولي فمك خان يديك خانزة هذوك اللي كيبداو بوند حيدي لي هذوك اللي كيكونوا كيساليو ب ار كي في الميكرو بوندوز مغا سوبيريور حنا دابا كنتعلموا. شوف حنا لاش كنديروا هادشي. ونوض جلس مزيان نوض سمع مزيان نوض سمع مزيان يا هشام. دابا كنهضر معاك بصح نوض لا نوض جلس خليه مسد. اسمع حنا لاش كنديروا دابا هاد الماسكولا والفيمينا ودرنا الكومبليمون ودرنا السوجي ودرنا لو نون درنا علاش؟ باش تعلم باش تعلم تكون جمله ماشي ديال الزرقاء جمله ديال القرايه ديال الادب الفرنسي كنكون اسمع اذا ملي كنديرو هنا غتكلم معايا دابا غتقول لي ملي كتقول لي ما تقولش لي لا ماسكولا انا القرايه نديرو عفوا وناعس ودار راسك لتحت ورجليك لفوق لا مزيان باش نسمعك. لي 4 هذاك راه يشوفوا الفيديو لي 4 ريغل 100 règles de féminin masculin sont de genre. de genre masculin féminin sont. La première règle c'est le masculin qui se termine par E, U, R. ما كنقولوش la première règle au féminin. La première règle c'est le nom masculin qui se termine avec E, U, R. Il se transforme au féminin. En féminin, il se transforme en vendeuse. Il se transforme en vendeuse. حنا قلنا كنهضروا على فوندور. قلناش قلنا. Il se transforme en féminin vendeuse E, U. ما قلناش فوندوز. Vendeuse. قلنا لي نو ماسكولين qui se termine par E, U, R. عاودي يا خديجة. Les 4 règles sont
la première règle, c'est qui se termine avec U, R et se transforme comme chanteur. Au féminin, au féminin. En féminin, Ah. il se compose avec U et X. S-E. S-E. Comme chanteur, chanteuse. Sauf quatre mots. Supérieur, super, meilleur. Supérieur. Supérieur, Inférieur. Supérieur. inférieur, والضد ديالها inférieur. inférieur, Meilleur, ou intérieur. زيدي. Deuxième règle, c'est ce qui termine avec P. T. T. لا. Non, P. T-E-U-R. باش ما تنسيهاش. P. الأولى Non, j'ai dit كاينة P. لا باش ما تنسيوش تبقاو متابعين. الأولين كيسالي ب E-U-R والثانية ب T-E-U-R. T-U-R, بحال directeur, directrice. كريس إذا كتكون ليه في الفيمينا غيس. Triste, comme triste. Hein? Troisième règle, qui se termine avec F. F, E, F, épée. épée. كيسالو بإبي Comme كيوليو. loupe, il se Parce que vous, loup féminin. loupe. Comme loupe. Quatre règles, بقى وحدة. Les noms masculins les noms masculins qui se terminent par une consonne. une consonne بحال chat. كتولي ديك consonne un doublé de consonne plus E. ياك. Comme ça, chaque il double de T et E. Alors, هشام. Les indicateurs de temps. oui, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. composé, futur, futur. Dis passé composé. C'est composé حنا كنديرو الكونجيغيزون. Passé, présent, futur. عطيني des exemples plus Un loin. beau passé composé. Présent, comme immédiatement, tout à l'heure, aujourd'hui, à 5 heures, passé comme demain, passé comme hier, avant-hier, la semaine prochaine, le janvier dernier, le mois dernier, le futur comme demain, avant-demain, avant-avant-demain, avant-avant-avant-demain, le mois prochain, la semaine prochaine, le janvier prochain, ou mars prochain. Les Africains, car خديجة les prépositions. A, 2, 10. A, 2, D. les Africains, D pour, par, chez, avec, au sein. Avec مازال. Avec, ou سميتو avec quelque chose. والصن. وعمر. ودوبوي. ودبوي صح. صافي هادو تيجي معاه صافي عاود. لعبت كل les conjonctions. قولي Mais لي ouais, donc ornicar. اسميتهم هادو. Les conjonctions. Les conjonctions de Les coordination. Les coordination هما كنلاقيوهم Mais ouais, كننسقوا donc. بيناتهم. Mais ouais. Donc ornicar. واحد اللي مبغيتش تحفظ لينا عرفتي فقط مبغيتش تحفظ لينا. هشام. كاتب معلم نديروها هشام. أغنية حنا نديروها أغنية. Les articles définis. لا بحال انتيا دابا les articles définis. une, لا خطأ. des, اسمع, شنو هما les articles des, définis؟ de, Les articles définis. défini ou indéfini, دائما قلت لك indéfini. أنا قال قلت les définis. articles définis دابا بلا ما. Un, ou une, là, et l'apostrophe, ou les, ou là. أيوا indéfini. Indéfini, un, ou une, ou des, là, un, une, ou des, ou... صافي ما كايناش دو. كاينة deux. مكاينش. قول لي le lieu. قول لي le lieu. شنو اللي خصنا نديرو من غير Champ هادشي؟ lexical. ولا Alors, famille des mots. حيد. Champ lexical. Champ lexical. Comme les villes. ها؟ دابا قالت البارح لا صافي. لي فيل شنو هما لي فيل؟ Les هذوك اللي بغيتي تقولي لي كارتي. quartiers. قالتهم البارح. ما قلتوش قالت ما قالتش لي كارتي ما قالتش كارتي. قالت لي فيل وقالت les pays. ها. سميتو قلتها درب سلطان درب فقراء درب كبير ديك شناهي درب كبير انا نقول لك دون بحال دون.
danseur. ولا بقى يلا شو لكسيكال. Allez, dentifrice, danseuse, Chanteur, chanteuse. domino, Chantrice. Ouais. danger, Danger, dangeuse. le domaine, Dominable. Redonnable. عاودوا dominal, ضوء اشنو هي ضوء؟ do, وغير قال مش بعد مكان. زيد. ايه واه. اشنو هي don, عين درس. ضوء ماشي ضوء ضوء Don, زيد. dentifrice, ايه Dentiste. dentiste, Dentiste. dentriste, كاينه دونتريس. danseuse, لا Danseur. هذه عندك لو راديكال ولا غاسين فيه دي او ان تي. اذا قلتي دونتيفريس دونتيست زيد. Tondeuse. Tondeuse. De dose. حصلتي انت قولي شنو ديك الصفات. شو lexical أنا قلت بولا بول. لا لامب سميتها ماشي بولا. ماني كلك زيد. أنا قلت أنتي ما قلتيش. ندير شو lexical. son lexical de moyen de transport, vélo, On a dit dans l'école. On a dit. dans l'école, bus, ولا وصلت قلنا. va te faire photo, ferme ta gueule. شوفي سيدي ايه خلينا سيدي عليكم سيدي À l'école. C'est dit à عليكم l'école. On a dit à l'école. ولا on a déjà vu ça. On a déjà vu ça. Allez. دابا حنا كنا شغل افتكار ولا بديتي لنا اون فامي دو مو. أنا قلت فاميلي. شنو هو الفامي دو؟ أنا قلت فاميلي. دابا هادشي كلشي غنحفظو وغنعاودو كل واحد يقول اون فامي دو مو شنو الافتكار. أنا قلت شو lexical. Moyen de اون transport, فامي دو مو. ولا. اون فامي دابا شوف اون فامي دو مو. عطيني اون فامي دو مو. أستاذ كيفاش ليفي؟ مو دو مو. vert, بدنا نعاودو من الزيرو, vert, اون فامي دو مو. vert, لا واه تشكي, Rouge bougie. Rouge vélo. روج. Rouge bougie. إيه. Rouge. يلا تسالي مش عارفه شنو نقول انا, صافي, Rougeable. ايه زيدي. يلا Rouge. ثلاثة, رو روج. يلا يا ربعة, ايه قلت لي وحدة. وما قلتش نقول انا هذيك وحده ولا حتى انا نديهم بلاصتي, لا. لا. روج على لا. بدي شيء. غدير ديالك. لا. لا انا اللي كنقول قلت لي صحيح لا شي ما قلتي روجانا. قول شنو قول لكم اللي فامي دوما. انا كملت خمسة ديال. خلص شي حاجه من العقل ماشي بدا تعدي وتكمل. خرج لي شي حاجه بغيت نشوف واش ما عندك. انا قلت هذيك استاذ عرفتي باش عرفتها في السيونس شفت الكولور وسميتو الكولور البوش فير وين ما كنتي ديما كنديرو. خرج خدم هذاك العقل شويه. خرج شي حاجه. مير بو ولا بو. شوف الفامي اسمع بعدا الفامي دومو اي مو خرج شي تقدر تجبد منه. اش قلنا كيفاش كنقول كنشوفو نقلبو على الغاديكال ديالو الغاسيل ديالو كنزيدو بريفيكس وكنقلبو على لي مو ديال القوم. بور ايروبور, ثلاثة, بورتابل, بور ايروبور بورتابل. قلتها, بورتابل, ايروبور, بورت, الفعل اشنا هو فعل بورتي, بورتي. زيد صافي, ديما بحال هكا. ولا بغيتي تقلب على الفيغ ديالو لا فيغ ديال بور, لا reportage, Reportage.
ويساعد قلت لك هاد ستة. كنقول لك الا بقيتي مركز، الا بقيتي مركز في حاجه اللي عندك بلا ما تعاود بلا تقول لي سوي لي كيف ولا حاجه في الليل. دابا هادو كنسميو اون فامي دومو. اسمع دابا سمعي خديجه، دابا هادو اون فامي دومو. اسمع دابا الا بغينا نلقاو دابا غتعطوني باش الشغل. بلاتي عارفه دوك الست ثلاثه ديال سي دو ديتوناسيون و سي ديال عرفت شنو si tu travailles bien juste pour créer un élève بحال هكا كيقولوا له. كاين ثلاثه سي كونديسيون سي دو كونديسيون سي كاين ثلاثه. فين نكثر سي بلوس بريزون كيعطيك فيتور. عارف شي هذيك سي بلوس باسي بلوس بريزون يلا درنا ما خطر نهار دابا. إلا درتي سي بلوس بريزون كيعطيك فيتور. إلا درتي سي أوخيرا شنو؟ ما نقدرش شتي اسمع سي بلوس بريزون باش كيعطيك فيتور. سي بلوس باسي كومبوزي كيعطيك كونديسيونيل. درتو الكونديسيونيل؟ تاع كي درناه. دايرين كونديسيونيل. زيد شنو اخر؟ وشنو هو الثالث؟ ما قلتش لا ما قلتش. لا درنا جوج تاش كانوا قالت لي. لا بلا ما تقول ليها، قول زيد. شنو؟ الثالث شنو؟ لا ما قلتش. الكواري شوف. هذاك كيعطيك لا كونديسيون، هاد لا كونديسيون غادي نديرو، إلا ما حيت هذاك غيدير لنا راه هو الها. اسمع عندك تليفون فيه كاليتي عيان. كاليتي عيان، التليفون اللي كيصور احسن ديالك. كاليتي عيان. ودابا هضر معايا، عقل على هادوك اللي صافي عقل. شنو هما لي كونديسيون؟ قولهم لي. ما عقلتش. غطي Passé plus présent égale le futur. Conditionnel. سي بلوس Présent. اش كيعطيني؟ Futur. عطيني اكزومبل. ما عقل لا ما نعرفش لا يلا درنا لها بعيلا داك شفنا جوغوتيان. ما تعرف تقول خاص. عاد اليوم غنديرو اكزرسيس. غطي حالك. ما نطيحوش. عاد اليوم غنديرو اكزرسيس. شوف نهار كيف تقول. السبت نديرو السبت نديرو اكزرسيس ديال هادشي. قولي سي جملة. ما تعرفش تقول سي. Si tu travailles bien, je tape pour un téléphone. Si tu travailles, si tu travailles Bien. présent. Donc avec les régies, avec الجملة اللي غتجي الثانية Futur. خصها تكون si tu travailles Je je t'achèterai un téléphone. je donc هكا هذا سي بلس présent عطينا futur. كيشوفك شوفي ها هو كي أقول أنا حالي يا أستاذ. هو كيشوف فينا. قلت لكم ربك بعد قال لي صاحبي داك الفيديو والله العظيم دابا غدا داكشي سوبريميتي كاش بغيتو ياك قلتي لي بديك سوبريمي راه انت اللي سوبريميتي ولا نسيت دابا غديروا لينا ولا قلتي له لا؟ قال لي صافي بالعاني انا واش غدير لنا صوابي ولا لا؟ غنديرو راه غادي نمشيو بشويه راه هذا غيطيح لنا الخدام هذاك الشيء راه كيتفلح طيحنا طيحنا طيحات تجينا ما طيحها شوف انا فين سينونيم الربحة عاوتاني خلينا ديال ماما هذا هو جاي نديرو سينو حلبي هو تيدير يلا وسيل يقول لي خلاها تربحك هكا سد قلتي لي خليها تربحك وتبقى تدور معاك سمعتك وانت مع استاذ ما جاوبتوش كيتفلى عليك هو كيلعب لك على الاعصاب ديالك زعما باش يربحك زعما بيني ليا غربحها اليوم راه غنزيدو وحدين اخرين هو غربح اليوم راه غنزيدو وحدين غنديرو الديكسيون شوف غنديرو الديكسيونير كامل انت غتشوف
قلتوا لي والعليا. ديك النهاريات قلتوا لي واحد خلينا نحفظ الديكسيونير نشوف واش نقدروا نحفظوا الديكسيونير. باللي. دابا لي سانونيم هو الديكسيونير ما كله. كتعرفي شنو هو باتيخ؟ عارفين نقول لكم باتيخ باتيخ كونستروير. 1-0 مزيان. انتباه تركزي. النبي Un avis. Copain. لا مش un ami. un Un avis. ami. Vêtement. واحد ان فيزاج Une figure. جوج. une faute Une erreur. ثلاثة. ومعدي. un bruit Un vacarme. ورياء. une vacarme vacarme. 4. أنا قلت باكر. dissimulé Caché. Se cacher. 5 ربع. crier يغلق. صراحة ربع 5. sauter يلا خلينا بوندي. هو كتقول بوندي. ولاش قبيله كتحلف بالله تمونطي ها. ورياء 6 5. 7 5. قالت بوندي. قلتي بوندي. مبقيتش ما نلعب. تلعبيش مريضة. شو مريضة. سير. سويتي. 5. ديزي. يلا 7. pénétrer ما عرفناش بنات. درنا عرفنا وما عرفناش. خاصك تتغاد المرقد ولا ما عرفها. واش ما بيناش خصنا نعرف ديك هذه واش ساي بينيتري. pénétrer شنو هي سيلي ولا ما سان ساسكيت. لا ماشي ساسكيت. شنو هي دوز ما عرفناش. s'introduire سنتروي. اجي كدا يعرفوا. دريري على حالك. بقيتي تحط عليه وبقى يهبط عليه. بقى مهبط. واحد. لا جا. trouer باكر. حيدير نوض بيرسي. بيرس 8 6. 8 7. 8 7. 8 7. incendier brûlé. 8 6. 9 6. يا ديو. agir Content. لا. Fort. À droite. Wow. 10 pour 7. malin Rusé. شو عجبني. 11. الله يجيك 11. شنو قلت يا أخو؟ وتسيري 11 étrange بيزا. 12 7 يجي قشاي. grand Circulaire. 16 7. indispensable سهل Gentil. Gentil ou sage. ميلانجي. indispensable Nécessaire. nécessaire لا 14 7. كتقول ما لعبش. sage Sage. Raisonnable. 14. en beau Délicieux. joli c'est un beau c'est joli تو تو. au bon دابا شحال؟ 16 un enfant ان gamin. ماشي 15 14. une faute Une erreur. 15 la vigueur la force. la puissance la force et la puissance دابا شحال؟ 16 9. un travail Un emploi. Non, un emploi. un ami un ami بلاتي هذا كنتي ان كوبان. هذا كنتي واحد معدة. يلا 10 دابا 10 دابا. une habitation 17 10. لونجمون. جو صحاب شنو هي قالت لك هي؟ maison logement لونجمون. انا بعد عندي دابا 18 حتى الوقت اللي كتزيد. شو هاد لا ما يلا حتى كتزيد الساد برا. كتزيد حتى اللي كتزيد. هات عقلات شو دابا 18 gentil جونتي. ريزونابل. بغيتيش تشد لك هاد جونتي ريزونابل اش جاب ريزونابل هذا جونتي.
شنو هي جونتي ظريف كان يقول محبوب ايماوي اللي كنت غنقول 18 10 18 ان جاي كونطون كونت 19 10 صافي يلا الدراري بيس يلا